أحياناً لا تأتي أكبر التغييرات في الحياة من القرارات الكبيرة أو اللحظات الدرامية، بل من العادات الصغيرة التي نكررها كل يوم دون أن ننتبه لها. على مر السنوات، اكتشفت 30 عادة بسيطة أعادت تشكيل عقليتي وطاقتي، وفي النهاية غيرت حياتي بالكامل. هذه ليست روتينات معقدة أو تحديات مستحيلة، بل هي تغييرات دقيقة، وعندما نتبناها تحدث تأثيراً عميقاً يتوسع مع الوقت. واليوم أشاركها معك، ليس كقواعد يجب اتباعها، بل كدعوات لطيفة تساعدك على تحويل حياتك خطوة صغيرة في كل مرة. لقد استغرق الأمر مني أكثر من 30 عاماً لأدرك ما سأقوله لك في 10 دقائق. وإذا أخبرتك أن ما تسعى إليه بشدة، الجسم المثالي، الشهرة، النجاح، المزيد من المال، ليس في الواقع ما تريده. لقد استغرق الأمر مني 3 عقود لفهم ذلك، وآمل أن أتمكن من إنقاذكم من سنوات الإحباط والمعاناة في الدقائق ال10 القادمة. نحن جميعاً نرتكب نفس الخطأ. نقول: سأكون سعيداً عندما أنجح. سأحب نفسي عندما أفقد الوزن. سأكون فخوراً بنفسي عندما أحصل على هذه الترقية. سأشعر بالرضا عندما أجد شريكاً. ولكن هذه هي الحقيقة التي أتمنى لو عرفتها عاجلاً. في أعلى أحد الجبال تقع سفح الجبل التالي. ماذا لو كان هذا الوعد بالسعادة المستقبلية هو بالضبط ما يمنعنا من الحصول على ما نريد؟ ماذا لو كنا نقترب من الأمر برمته إلى الوراء؟ ودعني أحذرك على الفور. أنا لست هنا لأشجعك على الاستسلام أو التسوية. يمكنك الحصول على كل ما تريد إذا فهمت كيفية الحصول عليه. حلمت ذات مرة أن أصبح مغني مشهور. قضيت 8 سنوات وحدي في الاستوديو الخاص بي أكتب أغاني لم يستمع إليها أحد. همس والدي بنظرته الصامتة: ماذا تفعل بحياتك؟ حاولت والدتي أن تريحني بسؤالي إذا كنت أرغب في تناول شيء ما. لكن المشكلة الحقيقية كانت كالتالي: لقد رفضت أن أحب نفسي قبل أن أحقق النجاح، وقبل أن يتم التحقق من صحتها من قبل الآخرين. لقد سجنت نفسي. لا سعادة قبل الشهرة، لا حب الذات قبل الاعتراف، ولا سلام قبل النجاح. لكن ما أردته حقاً، ما نريده جميعاً، هو الشعور. أن تشعر بالحب، لتشعر بالتحقق من صحتها، أن تشعر بالأهمية. لكننا نعتقد سريراً أننا يجب أن نستحق هذه المشاعر، وأننا يجب أن نكون مميزين أو أفضل من الآخرين حتى نسمح لهم بذلك. لذلك نقنع أنفسنا بأننا يجب أن نعاني الآن لنكون سعداء لاحقاً. ومن ثم نصل إلى أهدافنا كبيرة كانت أو صغيرة. والمعاناة لا تزال موجودة. إذا كان المال يجلب السعادة، فإن المليارديرات لن ينتحروا بحياتهم. إذا كانت الشهرة تجلب السعادة، فإن معظم المشاهير لن يحاربوا الاكتئاب. إذا كان الجسم المثالي يجلب السعادة، فلن تعاني عارضات الأزياء أكثر من غيرهن من تشوه الجسم. نحن جميعا نركض خلف شيء لدينا بالفعل، ولكننا نرفض أن نعطي أنفسنا. ننسى أن الشعور الذي نسعى إليه يمكن أن يتولد الآن دون شروط. إنه مثل السفر حول العالم للعثور على شيء يجلس خلفك مباشرة. ونحن نعرف ذلك في العمق. ما نعتقد أننا نريده لن يجعلنا سعداء، أو على الأقل ليس لفترة طويلة. لكننا نستمر في الكذب على أنفسنا، وتحمل المعاناة كدليل على صدقنا. لكن الحياة لا تسير على هذا النحو. أسوأ شيء يمكن أن يحدث لك ليس الفشل في الحصول على ما تريد، بل الحصول عليه بطريقة خاطئة. إذا أصبحت المعاناة هي الوسيلة، فحتى النجاح يعزز الاعتقاد بأن المعاناة ضرورية. لذلك أن تخرب نفسك. أن تقول أنك تريد النجاح، لكن هذا ليس صحيحاً، لأن النجاح يتطلب منك المعاناة إلى الأبد. لكن التخلي عن كل الطموحات لا يعني التحرر أيضاً، لأن القلق يتحول إلى ملل، وهو شكل آخر من أشكال المعاناة. إليكم ما استغرق مني 30 عاماً لأدركه.
يمكنك الحصول على كل ما تريده الآن، لأنك تريد هذه الأشياء فقط من أجل الشعور الذي تعتقد أنها ستمنحك إياه. وهذا الشرط صحيح فقط لأنك تقبله. ذات مرة كان المعلم الروحي ينام بسلام بجوار صديق كان غاضبا بسبب نباح الكلاب. أيقظه الصديق وسأله كيف ينام مع هذا الضجيج. أجاب المعلم: الأمر لا يتعلق بالكلاب التي تمنعك من النوم، بل هو اعتقادك بأنه لا ينبغي لهم أن ينبحوا. قبول النباح سمح له بالنوم على الفور. يمكن أن يوجد شيئين في نفس الوقت. يمكن أن تعاني من زيادة الوزن وتشعر وكأنك تمتلك جسد أحلامك. يمكنك أن تكون مدينا وتشعر بالثراء. يمكنك أن تكون أعزبا وتشعر بالحب. إذا كان الحدث الخارجي يمكن أن يخلق شعورا، فإن الشعور الداخلي يمكن أن يخلق حدثا خارجيا. الشعور بالثراء يمكن أن يجلب الثروة. الشعور بالحب يمكن أن يجذب الحب. الشعور بالقدرة يمكن أن يؤدي إلى النجاح. ونعم، أصبح معظم الناس متشككين. لو كان الأمر بهذه البساطة لكان الجميع أغنياء. لكن قل لي، هل تنظيف المرآة لتغيير انعكاسك أكثر واقعية؟ وهنا الخوف الحقيقي. إذا شعرت بالثراء بينما كنت فقيرا، ألن أصبح كسولا؟ لا. إذا تحسنت حالتك، فإن أفكارك وقراراتك وأفعالك تتحسن تلقائيا. دعني أخبرك بشيء تمنيت لو أنني فهمته منذ فترة طويلة. المعاناة ليست نبيلة. الانتظار ليس فاضلا. التضحية ليست عملة السعادة. هذه الأكاذيب تجعلنا صغارا ومطيعين ومتواضعين. انظر إلى الناس في مترو الأنفاق. انظر إلى العيون الفارغة لأولئك الذين انتظروا حياتهم كلها. دورهم لم يأتي قط، لأنه لم يعد هناك منعطف. لا يوجد سوى الآن. يندم الأشخاص في الثمانينات والتسعينات من العمر على عدم السفر، وعدم قول أنا أحببت، وعدم المخاطرة. ولكن حتى ذلك الحين، فإنهم يرتكبون نفس الخطأ. إنهم ينظرون إلى حياتهم ويعتقدون أنها كان يجب أن تكون مختلفة. لقد سمحوا للماضي أن يحدد الحاضر، بدلاً من اختيار جعل الحاضر جميلاً. المأساة الحقيقية ليست أنهم لم يعيشوا ما يكفي، ولكن حتى في أيامهم الأخيرة يعتقدون أن حياتهم كانت غير مكتملة. حقيقة واحدة بسيطة: كل شيء هذا ما أدركت. كل فشل كان بمثابة إعادة توجيه. كل خسارة خلقت مساحة لشيء جديد. كل خطأ كان درسا ضروريا. إذا كنت تعتقد أنك لا تستحق شيئا ما، فسوف تثبت لك الحياة أنك على حق، حتى لو كنت مخطئا. الآن أعيش في التآمر من أجل خيري الأعظم. كل خسارة تعد بمكسب أكبر. كل تأخير يحمي مستقبلي. الكون لا يأخذ أبدا دون الاستعداد لتقديم الأفضل. وظيفتك الوحيدة: ابقى منفتحا، وكن متفائلا، وحافظ على حالة عالية من التوافق مع الحياة التي تريدها، كما لو كنت قد عشتها بالفعل. عاش بالفعل. يمكنك أن تكون سعيدا حتى لو انهار عالمك. هناك قصة خيالية لرجل فقد كل شيء في ليلة واحدة. احترق منزله، وغادرت زوجته، وأفرغ حسابه البنكي. فقال: هذا أفضل يوم في حياتي. ليس لأنه كان مجنونا، ولكن لأنه لأول مرة لم يكن لديه ما يخسره. كان حرا. وبعد 6 أشهر عاش حياة أحلامه. كلنا نريد النار بدون لهيب. نريد التغيير دون تحول. نريد الاختصار. لكن الكون يتمتع بروح الدعابة، فالطرق المختصرة تصبح منعطفات. هناك طريق واحد فقط: التحول الداخلي، أن تصبح الشخص الذي يتمتع بالفعل بالحياة التي تريدها. قصة أخرى: وقف رجل على ضفاف النهر، وعلى الجانب الآخر كان منزله الحقيقي، أحلامه، وسعادته، وحياته الحقيقية. لقد بحث عن الجسر لمدة 40 عاما، رافضا أن يتبلل. وفي أحد الأيام
قفز طفل وسبح ووصل إلى كل ما يريده الرجل في دقائق. وأخيرا فهم الرجل: أنت لا تريد أن تتبلل. تريد النجاح، ولكن ليس الانزعاج. تريد الحب، ولكن ليس الضعف. تريد التحول، ولكن ليس التغيير. لكن الجسر غير موجود. الطريقة الوحيدة هي القفز. سيكون الماء بارداً. سوف تبدو سخيفاً. يمكنك ابتلاع الماء، لكن لا يمكنك تعلم السباحة بالبقاء على الشاطئ. التبلل يعني قول أنا أحبك أولاً، ترك الوظيفة التي تقتلك، بدء المشروع المخيف، الكشف عن هويتك الحقيقية، المخاطرة بالفشل، المخاطرة بالرفض، المخاطرة بالتغيير. وماذا لو لم يتغير شيء؟ إذن على الأقل كنت سعيداً وأصيلاً وصادقاً مع نفسك. يتذكر: السبب الوحيد الذي يجعلك تريد أي شيء هو أن تشعر بالشعور الذي يمكنك أن تشعر به الآن. وإذا حافظت على هذا الشعور المرتبط برغبتك المحققة، فسوف يتآمر الكون لإظهارها. كل ما تريده موجود بداخلك بالفعل.